السلام عليكم، حي الله المتابعين. نبتدي حلقتنا بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب، اتمنى توصلونا هذا الفيديو شقد ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اتمنى هذا الفيديو شقد توصلونه شقد 1000 like. هذا بالقليل بالقليل 1000 like. هسه ان شاء الله حنطير لكم weaver ونطير لكم هذا ابو جفون الحمر. هسه ان شاء الله نطير لكم اياه. طبعا كم يطيرن هنا عندي يا شباب، ونتمنى هذا التفاعل مثل ذاك المقطع، نتمنى تفاعل هذا عليه على مود شنو يصير لنا واهس وننشر لكم. طبعا كم يطير weaver وهذا اخوه كم يطيران. امس طارن وتيهن، وين راح؟ لجوا وصل لهناك، ماكو ذيك النخلة بعد ما عندها بعد. الله وكيلكم هذا ماكو weaver قطع شوف، هاي بعد شوي يقطع شوف بعد ما ينشاف. هاي صار مرتين هيك يسوي ويرجع بعد ما ادري، بلكت احنا شوية شوية بلكت يتخرج يصير طير مضبوط. هو ما عليه شباب، خبطوه اميس خبطوهن محمر ما عليهن، بس احنا نخاف كل شيء يصير بعد. هسه احنا ويا الحمر جربنا، بس ويا الارافل بعد ما ادري. وعندكم هذا استونا غديتنا، قدامكم، مو قبل لا اصور الفيديو غديتن، قمنا نسحق، الدنيا حارة ورمضان. لاني استونا غديتن مثل ما تدرون، طلعتن اكل زايد عن شنو جوهن. هذا الفرخ ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا مثل ما تدرون بس فرخ واحد. وبعد ايش عندنا؟ عندنا هذا هسه همات ان شاء الله نطلعهن ان شاء الله. هاي همات بلكت بيها بيضة. هاي الفحل همات ابو جفون الحمر لان كعاكيل. طبعا شباب دبتين رمضان يوم الصبح. عندكم هذني هذا الفحل قاف ذني التشيكيات ان شاء الله. شباب، ذني ما بقى لنا شي، بقى لنا ايام ان شاء الله يفقسن ونروكم اياها ان شاء الله. طبعا هنا لحد الان بيض. عندكم هذني هم هذني قبلهن هذا الفحل التشيكي والطيارة الدقمونة كعكولة. شوف هذا حتى ما سابحات بيه، شو نسوي نطلعه؟ ذني هن هسه شوفوا. طبعا هواي متابعين، مو هواي، اكو ولد من المتابعين كتب لي. شوف هذا هم ما صعد. طبعا هذا ما يقدر يصعد بس لهنا، حده محدودة لهنا يصعد. يا شباب، اكو ولد من المتابعين ايش علق لي؟ علق لي قال هاي الطيرة شو اسمها؟ حباب قلبي حتى نسيتها، بس ما كتب لي. يهودية اعتقد هي. علق لي هاي الطيرة. هاي شباب اليهودية شلون تصير؟ يو المصرية، اعتقد المصرية. شلون تصير؟ يصير منقارها جفونها حمر ورقبتها طويلة. هاي وين هاي؟ هاي مرسرسة، تلقاها يجوز على زاجل اصفر، يجوز يو هذا المصري على الشاملي. وذابات عندك ذن البولنديات. طبعا هي مثل الزاجل خشونتها، بس هي بولندية حلوة. انا ولد صديق رادها من عندي، بعد ما ادري يوطي هي يعوفه. صديق رادها من عندي. هسه شو اسوي؟ هنطير لكم weaver. شوفوا نقبل حتى حضرنا نروح. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. شباب، لأن هذا weaver، لأن وياهم طارن. طبعا هناك يوم يطيرن وحدهن. شوفوا ذني يسوي وياهم شباب، ذني شوفوا هذا weaver ما عليه ان شاء الله، خلينا يطيرون على راحتين. هناك يوم يطيرن، بس بعد ما ادري لما طول شوية جو ولو به هو قليل. طبعا هناك يوم يطيرن ويحطون على راحتهم. دن وياهن دن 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 وياهن. انا دن weaver شوية يتعود، هو يندن حاليا. دن وياهن الشباب. شوف هذا weaver ما شاء الله، شوفوا هذا بصوت عن شنو هذا شوي يستقون. طبعا weaver هو تحسن حاليا، تحسن صار مطياره زين، يطير معاين ويندل. دن وياهن زين، دن وياهن زين. انه ما ينشافن يعني weaver لونه اصفر وهذا اخوه ابيض. دن وياهن دن. شوفوا شنو نريد على راحتين، احنا بس نريد يعاينن بالمنطقة، يعاينن بالمنطقة. انك يوم ما يطيرن الله شاهد. امس طارن وحدن امس، والله امس يوم ما يطيرن، ماكو يوم ما يطيرن بي. هاي اليوم هسه انا طيرتن انا لكم، انك يوم واحد هن شنو نروح. شوفوا طلعن قبل نيس، ما ادري شاف عندكم ما ادري لا. وين راح؟ لان هنا جن. شباب انا دنا ويفر شنو يعاين. شباب شنو يطيرين. معليش استغل الفرصة، استغل فرصة الظهر عن شنو طيران على راحتن. نسويها نشوف وين راحن. هسه يجن الصيح له عمود يجن يحطن. دنيا هنا جن شوف جاي يبعدن وهاي على راحتن. هسه يجن حتى تصيح لهن. تعال ويفر، تعال ويفر، تعال ويفر، تعال ويفر. شوف بالعالي، شوفون شباب. تعال ويفر. هذا شوي انبسط لان شوي بيلهثه مو ويفر، شوي وانا بيلهثه هو. ثانية نجي نجي. تعال ويفر، تعال ويفر، تعال ويفر. انا بس هذا شوي ويفر شنو يركز بالمنطقة يندثها. انا شنو ان شاء الله بعد ما عليه شي، بس لا ترحم هاي المنطقة، هاي المنطقة ما رايحة لها. شباب بالعالي شو انا ويانا هنا اجن. شوف هسه شباب دين قاموا يلعبون عندنا هذا الشامل ابيض، الشامل باحمر وطيره ارفليه. دنيا تعال ويفر. شباب قاموا يناولون هند. شوف وين راح هن؟ بس كون اهم شي الرهن ما يبعدن. الشباب طبعا قطعت وياكم ورجع دنيا هنا جن. طبعا الله شو مش المسافة كلش بعيدة. دنيا ويفر. شباب ولو صح يصير المقطع طويل عليكم مال المطيار. قبل اي شباب شوف هذا ويفر طبعا شيل عن قلبه بس انا ما صوت لكم. هذا ويفر طبعا طيروهن خبطوهن. شوف شلون يلهثن، بس شوفوا له ويفر شلون يلهث. بس شوفوا له ويفر. ما عليه هسه حاليا، ما عليه، انا جاي اختبره يعني شنو قوه. خلينا ننزلهن هسه. طبعا ما اظن يحطن تقريبا صار بالربع ساعة من طارين، بس انا قطعت وياكم بالتصوير. يلا ويفر تعال ننزل. شلون الشباب جاي يلهث؟ هذا شوف هسه هذا بيه لهثه، شوف هذا الفرخ ما بيه لهثه، وشوف ويفر هسه ولو الجو شوية غثيث بيه غيم وتراب يعني، بس هو الجو حلو يعني حاليا طير بيطير. هسه حبايبي ايش عندنا؟ عندنا ذن نطلعهن خطيه، لانها من حد ما جبناه لحد الان بعدنا ما مطلعينهن لسطح. هذا الفحل شوف هسه ما شاء الله طلع الفحل، والفحل مقصوص جنحين. هذا الفحل، هاي الطيرة، زين الطيرة والفحل. ها من حد ما جبته لحد هذا اليوم استوى هسه وياكم بالفيديو طلعت الفحل. شوفوا هذا هو الفحل، هذا الفحل جبناه جديد بعد اول زويج الى عندنا. هذا بتشوفون الحمر. ناخذ لكم لقطة استمتاعية عليهن. هذا ويفر، شوف تعال ويفر لهنا. شوفوا ويفر شلون يلهث. طبعا الرشاد ما قاموا يلعبونهن، بس انا ما اصور لكم، انا بحالة ما اصور لكم. ذولا طيروا حمر عليهن على اساس بركتكم شو معهن. بس تعالوا انت لهنا الطيرة، لا ترحين لسطح الثاني. استنى هنا شباب، بركة الطيرة ما تبيها بيضة وتبيض. نطلع لكم هذين الارافل همات. يا طلعنا طبعا زي ما هات الفرخات مستعجبين كل فترة طلعهن. خلوا لكم ابنهن ما شاء الله. هذا ابنهن بركة انه طبعا تكفي حد. هذا خل نراويكم اخوه. حتى رقبته راحت. شباب خل نراويكم اخوه. طبعا شباب تشنجت رقبتي من ورا هاي الخانة. دائما هاي الخانة تشنج بيها، لان شنو؟ احصل روح لان باب بالزاوية. هذا اخوه هو شباب. شوفوا هذا اخوه الاقجم. هذا مثل ما تدرون قصيته اني. بلكت تذبلنا، نحصلنا من عنده كم طير، ذن المطاردات حصلنا من عنده كم طير هيك قشم دار ان شاء الله قوم نخرجهن نتونس بيهن. شوفوا شباب هسه من يطير ويفر، انا يصير تركيزي كله على ويفر، وين ما يروح هذا ما له علاقة بيه، يصير تركيزي كله على ويفر. هذا واحد يرجع، واحد معاين، وحتى ويفر معاين، بس انا تقزيري شنو تقزيري؟ تركيزي اكثر شيء على ويفر، او شنو ما يروح من عنده، ظل معاين عليه ما تايهه. شوفوا وين يروح، شلون مطياره. هذا بالله مطيار ال top، ما عليه، هذا بطل. هذا هو ويفر. شوف هذا، شوف هذا الفحل. ان شاء الله تونستوا بهذا المطيار اليوم. بس خلينا نفتح الباب. طبعا شباب هذا انسان مالت الخانه ما قطعت الرمل، هاي اداري، لان هذا خطيه محصور يدور املاح. من قطعت الرمل قام يلقطن بيه ياكلن، حاله حال مخبوط قام ياكلن بيه، لان هذا بيه املاح كالسيوم. لكم هاي الطيرة شوفوها شلونها، تخبل الله شاهد تخبل. حتى كلاشه مكلشة طبعا هي، بس وين مكلشة؟ للركبة يسموها، لا الاصابع. لان المطاردات بلكت الله يكتب لنا من عندهن رزق نتونس عليهن. يلا حبايبي من هنا رحت لهن الفيديو، لا تنسونا بال like والاشتراك والدعم مالتكم، واتمنى توصلون 30,000.